بيتكلم فيلمنا النهارده عن أسطورة كونج شينج ومراته وونج يونج، بأنهم قدروا ياخدوا سيف يونج جيو ويسيحوه ويحطوا عليه دهب ناعم ويعملوا سيفين، سموا واحد تو لونج والتاني يتين، وكتبوا عليه كل اللي اتعلموه من تقنيات يو فاي وسر أقوى لفيفة للكونج فو، وخبوها في السيفين، واللي يلاقي السيفين دول هيقدر يحكم عالم فنون القتال. وبسبب السيفين دول حصلت حروب ومعارك كتير جدا، وبقى في مجموعتين، كل مجموعة بتتقسم لطوائف، وكل طائفة ليها قائد. القادة دول هم شاولين ووتنج ونجومي وكون لون وهونج تونج وواشان. وخصمهم كان المجموعة التانية اللي هي طائفة النار اللي جت من بلاد فارس، وسموا نفسهم طائفة مينج، والكل كان بيسميهم طائفة الأشرار لأنهم كانوا غامضين جدا وضد سلالة يوان، ومعسكرهم كان في مكان اسمه القمة الزاهية. وكل قادة الفروع في طائفة النار اللي هم الأرجواني والأبيض والذهبي والأخضر كانوا أصحاب سلطة كبيرة، وكانوا بيتقاتلوا مع الملكة والتنين الأرجواني وملك النسر الأبيض وملك النسر الذهبي وملك الخفافيش الخضراء. ومن ناحية تانية كان عندهم مهمة، وهي قتل شانج سون سان التلميذ الخامس لشانج سان فونج اللي كان بطل وما كانش بيمشي على القواعد اللي مش مقتنع بيها، واللي حب يان سوسو بنت ملك النسر الأبيض، وبقى صاحب ملك الأسد الذهبي اتسي تشون، اللي علشان يساعد حكومة يوان في تدمير سلالة مينج قتل كل عيلة تسي شوان اللي خاطر بحياته علشان يلاقي سيف تو لونج علشان ينتقم لعيلته اللي قتلهم الأسد الذهبي. وعشان يبعد شانج سون سان مراته يان سوسو عن الخطر خدها وراح عاش في منطقة بعيدة وخلفه هناك ابنهم موكي. ولما خدت يان سوسو ابنها للسوق وشافها جوزها اتضايق جدا وقال لها أنا مش طلبت منك ما تسيبيش البيت، فبتقول له ان المكان هنا امان ومفيش خطر عليهم، فبيفهمها ان اعدائهم علشان ياخدوا سيف تو لانج اللي معاهم ممكن يعملوا اي حاجه. ولما بيسالوا ابنه ليه عاوزين ياخدوا سيف جدي تو لانج بيفهموا ابوه انه مش لازم يقول اسم جده قدام اي حد. وفجاه بيسمعوا صوت صريخ عالي جدا في السوق، فبتقول لهم يان سوسو غطوا ودنكم والا صوت الصريخ ده هيسيطر على عقولكم. وفجاه بيظهر واحد طاير في السماء وبيتقاتل هو وشان سون سان، وبيفضل يدفعه بايده وبيبتدي الدم ينزل من مناخير شان سون سان. وبعدها بتطير يان سوسو في الجو وبتتقاتل معاه بالايد، وبعدها بقها بيجيب دم وبيقول له شان سو سان انت من جماعه جينكز، فبيطير وبياخد ابنه وبيقول له لو عاوزني اسيبه قول لي على مكان الاسد الذهبي، فبيقول له شان مستحيل، فبيأكد ليه انه هيخلص على ابنه بقبضه جماعه الجينكز. فبتساله يان سوسو ايه ذنب الطفل ده، وبتفهمه انه لو سابه وونج وطائفه مينج هيقدروا موقفه، فبيقول لها انه ما بيتهددش وانه مش خايف من العجوز شانج سان فونج. وهنا بيطير شانج سان فونج في الهواء وبيتوسل ليه انه يسيب الطفل، فبيتريق عليه وبيقول له انت عجزت وبقيت ضعيف، ايه اللي هيخليني انفذ طلبك؟ وبيقول له ايوه انت في عيد ميلادك ال100 وانا وابني مش عاوزين نأذيك. وهنا بيطير شانج سان فونج وبيمسك ابنه من راسه وبيقول له سيب موكي وانا هسيب ابنك، فبيسيب كل واحد منهم الرهينه اللي معاه، لكن الابن بيضرب موكي بقبضه جماعه الجينكز، فبيطير ابوه وامه وبيمسكوه وبعدها بيختفوا. اما موكي فبيبقى كف الايد باين على جنبه وبيبقى فاقد الوعي، فبيطلب المعلم من ابوه انه ياخد ابنه لو تونج علشان يعالجه، وهو هيروح يجيب لهم الترياق. ولما بيودوه لو تونج ما بيقدرش يعمل له حاجه لان قبضه الجينكز قويه جدا، وبيقول لهم مفيش حل غير اننا نستنى الترياق اللي هيجيبه المعلم. وبعدها بيتفاجئوا بكل الطوائف في المقر بتاعهم وبيتحججوا انهم عاوزين يحتفلوا بعيد المعلم ال100. ولما بيحاول كوسونج يون كيو بيفهمهم ان المعلم مقدر زيارتهم لكن هو مش هيحتفل السنه دي، وبيطلبوا منهم انهم يمشوا. فبتقول له بلا رحمه قائده طائفه من الطوائف انهم مش هيمشوا من هنا غير لما يسلموهم شانج سو سان والا مش هترحمهم، فبيطير ناحيتها بالسيف، لكن هي بتطلع سيفها اللي بيتحول لكرباج لونه اصفر وبتضربهم بيه بحركات خاطفه ومحدش بيقدر يتغلب عليها. فبتنادي على شانج سو سان وبتقوله لو ما طلعتش كل الكبار بتوعك هيموتوا، فبيطلع لها شانج سو سان هو ومراته، ولما بتساله على مكان الاسد الذهبي بيرفض يقول لها، فبتطلع السيف بتاعها وبتضربه بحركات خاطفه هو ومراته. وفي لحظات بينزل دم من بقه ومناخير يان سوسو وبيحس ابنها بيها، فبيحاول يقوم من مكانه. وفجأة بيظهر المعلم وبيفضل يضرب فيها ضربات سريعة جدا وبيقول لها لو ما كانش سيدك هو أعز أصدقائي كواك تشانج كنت قتلتك، وبيأكد لها إن وجود سيفتيين معاها هو شرف ليها هي ما تستحقهوش، علشان كده هو هياخده منها. بعد 7 سنين هيديه لأحسن واحد من تلاميذها، فبيقول له واحد من طائفة تانية انت ازاي بتحمي تلميذك المخطئ؟ وبعدها زعماء كل الطوائف بيقولوا للمعلم احنا هنتحد كلنا ضدكم ووقتها مش هتقدروا علينا كلنا. فبيقول شانج سو سان للمعلم سيبني انا اللي هحل الموضوع ده بنفسي، وبعدها بيقف قدامهم
وبيقول لهم انه ما يقدرش يخون صحابه، وانهم مش عاوزين يوصلوا للاسد الذهبي علشان ياخدوا بطار جماعتهم اللي قتلهم، وان هم عاوزين يوصلوا ليه علشان يعرفوا مكان السيف تو لانج. وبعدها بيضحك بصوت عالي جدا وبعدها بيموت. فبتطلب يان سوسو من ابنها انه يحفظ وشوش كل زعماء الطوائف اللي قدامه لان دول اللي قتلوا ابوه. ولما بيقول لها واحد من زعماء الطوائف ان بعد موت جوزك ما بقاش في حد يعرف مكان الاسد الذهبي غيرك، فبتقول له انا هقول لك انت بس على مكانه، وبتقرب منه وبتتظاهر انها بتهمس في ودنه، وبتقول له بكده انت بس اللي بقيت تعرف مكان تو لانج. وهنا بيتلم عليه باقي زعماء الطوائف وبيطلبوا منه انه يقول لهم على الاسم، لكن يان سوسو بتكون ما قالتلوش حاجه، وهما مش بيصدقوه لما بيقول لهم انها ما قالتلوش حاجه. وبعدها بتقول سوسو لابنها انها قدرت تخدعهم كلهم، وبتفهموا ان الست كل ما كانت جميله كل ما زادت مهارتها في انها تخدع الرجاله اللي حواليها، وبتطلب منه انه ما يثقش في اي واحده مهما كانت حلوه. وبعدها بتطلع خنجر من كمها وبتقتل نفسها. وهنا بيغمى على موكي وبيشير للمعلم، وبنشوف بعدها موكي واقف على تله وبيعزف على الناي وهو بيعيط، وبيكبر موكي وبيعزف على نفس الناي، وكمان بيفضل محتفظ بالحلويات اللي كانت امه شارياها له وهو صغير. وبعدها بيقرب منه المعلم شانج سان فونج وبيقول له انه كان بيتمنى يقضي على المرض اللي عنده بفنون قتال الكونج فو السريه، وان اللي قدر عليه انه يديله طاقته الداخليه. وبيحكي له عن راهب من شولان اللي سرق المخطوطه اللي كان ممكن يعالجه بالطاقه بتاعتها ويتعلم منها فنون القتال. وفي يوم حاول انه يتغلب عليه وفضلوا يتقاتلوا، وبعدها رمى نفسه من فوق نفس التله اللي هم واقفين عليها دلوقتي. وبعدها بيجي ابن عم موكي شانج سو وبيقول له ان المعلمه بلا رحمه بعتت افضل تلاميذها شي يو علشان تاخد السيف بعد ما مرت ال7 سنين اللي قالها عليهم. وبينبهر موكي بجمال شي يو لما بيشوفها، وبيطلب المعلم من موكي انه يسلم لها السيف. فبتساله شي يو انت ابن شان سو سان؟ فبيتلخبط موكي وما بيعرفش يرد عليها، وبيطلب منها المعلم انها تقضي معاهم كام يوم قبل ما ترجع للمعلمه بتاعتها. وبعدها بنشوف تدريبات طائفه المعلم اللي بتكون في منتهى القوه والتنظيم. اما موكي فبيكون واقف بيتفرج عليهم من بعيد. فبتقرب منه شيو وبتساله انت ما بتتدربش معاهم ليه؟ فبيتفاجئوا بشينج سو موجه السيف ناحيتهم فبيتفادوه. وبعدها بيقول لشيو ان موكي ما يقدرش يتدرب على الكونج فو زيهم، وده لانه اتصاب وهو صغير بقبضه الجينكس. وبيطلب منها انها تروح تتدرب معاهم وبتوافق. وبتيجي مهمه للقائد بعيد عن المعسكر، فبيوصي المعلم شينج سو على موكي وبيطلب منه انه ياخد باله منه في غيابه. وبالليل بيشوف موكي الشباب بيتفرجوا على شيو من ورا الباب، فبيزعق لهم وبيجروا، وبتحاول انها تغريه، فبيبان عليه انه متلخبط ومش عارف يتصرف. وبيتفاجئ بيها بتكتب على وشه بالحبر، وكل زمايله في المعسكر مع شينج سو بيضحكوا وبيتريقوا عليه. فبيفتكر شكل الطوايف اللي كانوا السبب في موت ابوه وامه، وبيحاول انه يضربهم، لكن هما بيتكتروا عليه وبينزلوا فيه ضرب. ولما بيمسك طوبه وبيحاول انه يدافع عن نفسه بينزل شينج سو وبيضربه بحقد، وبيقول له انه يتيم وكان نحس على ابوه وامه، وان المعلم اداله كل طاقته الداخليه علشان يعيش، وانه لو كان اداله هو الطاقه دي كان زمانه بقى اعظم استاذ في الكونج فو، وانه جايز ما يكونش من سلالتهم اصلا، وانه يكون ابن غير شرعي. وهنا بيتنرفز موكي وبيعضه من صباعه، فبيطلب شينج سو من اتباعه انهم يمسكوا له ايديه علشان يقطعها، وفعلا بيتكاتروا عليه. وهنا بتظهر بنت بتقول لهم ان مش من الشجاعه ان كلهم يكونوا على واحد. وبعدها بيتقاتل مع شيو بحركات كونج فو سريعه ورشيقه، وبيبقى واضح انها اقوى منها. فبينضم شينج سو لشيو، وبتقدر البنت انها تقطع لشينج سو هدومه بحركاتها، وبتقول لهم ان كونج فو مينج اقوى بكتير من كونج فو تونج. وهنا بيطلب شينج سو من شيو انها تقتلها بسيف يتين. ولما بتطلب البنت من موكي انه يمشي ويسيبهم قبل ما الجبنه دول يقتلوه بيقول لها ما اسمحلكيش تهيني جماعتي. فبتقول له انت اكيد مجنون. وبعدها بيمسكوا كلهم السيوف علشان يقتلوها، فبتخش معاهم في القتال هما بالسيوف وهي بقطعه قماش سميكه ملفوفه، ما بيقدروش كلهم انهم يغلبوها. فبتجيب شيو سيف يتين وبتضرب بيه سي شاو، فبتطلع القماشه اللي معاها ملفوفه على سلسله حديد، وبيقسمها سيف يتين نصين، ولما بتضربها بيها مره تانية بتحمي نفسها منه بصعوبه. وبتلاقي موكي جنبها وبيشاور ليها علشان يهربها، وبياخدها في طريق التله، وبينتهي بيهم الطريق هناك. وبيبقى شينج سو وكل الرجاله معاه، وبيأمرهم انهم ينفوا سي شاو لانها اتهجمت عليهم، وبتضرب شيو الارض بالسيف، فبيتحطم جزء من التله وبيقع موكي وسي شاو، وبتمسك سي شاو في نبات متسلق وموكي بيمسك فيها، لكنه بيكون السبب في انهم هما الاتنين يقعوا على الارض وبقهم بيجيب دم من اثر الوقعه. ولما بتعرف سي شاو ان موكي ابن شانج تسو شان بتنحني ليه وبتقوله انت حفيد الاسد الذهبي، يعني انت السيد والمعلم بتاعي. فبيطلب منها انها ما تنحنيش ليه، وبيفهمها انه عمره ما شاف جده. وبعدها بيلاقوا حجر كبير جاي ناحيتهم،
فبيحمي موكي سي شاو بجسمه، وبيلاقوا الراهب مربوط في الحجر، وبيقول لموكي انه متعذب هنا في الجحيم بقاله كتير بسبب المعلم بتاعه، وبيقولهم ان بقاله كتير ما دقش لحم بشري وانه هياكلهم. وهنا بيحس موكي بالبرودة، فبيقول له الراهب انه ممكن يعالجه، وبيديله طاقة الشمس ويعلمه كونج فو لو شتم معلمه. ولما بيرفض موكي بتقوله سي شاو علمني انا، فبيقول لها اني لو ست اتعلمت الكونج فو الخارق بعد سنة صوتها هيخشن وهيطلع لها شنب. فبتقوله سي شاو لا خلاص انسى طلبي. وبيقدر موكي بالمكر انه يخلي الراهب يعلمه الكونج فو ويديله طاقة الشمس، لما بيقوله ان عنده معلم ومش عاوز الراهب يكون معلمه. وبعد ما بيتعلم الكونج فو وبياخد طاقة الشمس بيرفض انه يكون معلمه، فبيقول له الراهب انه هيموته، وفعلا بيربطه في النبات. لكن موكي بيقدر يخلص نفسه، ولما بيرمي عليه صخر عملاق بيقدر موكي انه يرفع الصخرة في الهواء ويتخلص منه. وبيقول للراهب ان بالقوة اللي هو اداهاله هينتقم لابوه وامه، وبعدها هيرجع يحرره. ولما بتسأله بعدها سي شاو هتنتقم من ابن عمك، بيقولها لا لان ابن عمي الوحيد، لكن هنتقم من اللي قتله ابويا وامي. ولما بيروحوا بعد كده المطعم في السوق بيكون قاعد على الترابيزة اللي جنبهم 2 من انصار جده، وعلى ترابيزة تانية واحدة ومعاها اتباعها، وبتقوم ما بين الاتباع الاتنين خناقة كبيرة. فبيطلع فريق سهامه والفريق التاني بيطلع سيوف، وبيقفوا على اكتاف بعض وبيتقاتلوا وبينطوا بعدها بره المطعم وبيكملوا قتال. وبيشوف بعدها موكي الاتنين اللي ضربوه ضربة الجنكس من 8 سنين، وبيبقى عاوز ينتقم منهم. لكن سي شاو بتقوله ان اتباعهم هنا كتير ومش من الذكاء انه يقتلهم وسط اتباعهم، وبتفهموا ان النهارده اجتماع القمة وكل المدارس هتبقى في المعبد، وانهم لازم يروحوا هناك بسرعة. وفي اجتماع رؤساء الطوائف بتكون بلا رحمة مجتمع مع باقي الرؤساء، وبيتناقشوا ازاي يقدروا يوصلوا للاسد الذهبي والسيف اللي معاه. ولما بيقترح واحد منهم انهم يكسبوا ولاء موكي حفيده بيقول لهم المعلم انه مات، فبيقترح واحد منهم ان اي حد ينتحل شخصيته، فبيرفض المعلم. وهنا بيظهر قائد جماعة الخفاش الاخضر وبيخطف مرات واحد من الرؤساء، فبتقتلها بلا رحمة، وبتبرر قتلها لجوزها ان لو الخفاش مص دمها هيتحكم في افعالها وهيبقى عندهم عدو جديد. وبيرجع الخفاش الاخضر للملك النسر الابيض وبيبلغه ان في واحد بينتحل شخصية حفيده اسمه موكي، وبيأمر النسر الابيض رجالته انهم يقضوا على رؤساء الطوائف. وهنا بيسألوا النسر الابيض انت متأكد انه مش حفيدي؟ فبيقول له ايوه انا سمعتهم وهم بيقولوا انهم هيبعتوا واحد ينتحلوا شخصية حفيدك علشان يقتلك. وفي طريق رؤساء المدارس واتباعهم بيتفاجئوا ان اتباع النسر الابيض بيضربوهم بالخناجر من تحت الارض، ولما بيبداوا يهربوا بتمنعهم بلا رحمه وبتقولهم اللي هيهرب انا هقتله بنفسي، وبتضرب الارض بسيفها وبعدها بتنزل تقتلهم تحت الارض. وهنا بيتشجع رؤساء واتباع بقيه المدارس وبيعملوا زيها وبيقتلوهم تحت وفوق الارض. وبعدها بيشكل جيش النسر الابيض تشكيل بدروع عكس ضوء القمر، فما بيقدروش يتقدموا، وبيرموا عليهم سهام من وسط الدروع، وبعدها بيرموا عليهم الدروع. وبيهاجم اتباع النسر الابيض موكي لما بيقولوا ان النسر الابيض يبقى جده، لان عندهم اوامر يقتلوا اللي هيدعي ان زعيمهم يبقى جده. وبيدخل موكي وسي شاو في قتال معاهم، ولما بيستخدم موكي الطاقه النشيطه في القتال بتتعرف عليه تلميذه بلا رحمه، وبتقول للمعلمه بتاعتها ان موكي حفيد النسر الابيض. وبيهرب موكي وسي شاو اللي بتاخده على منطقه اسمها المنطقه المحرمه، وبتقول له ان الجنود ما يقدروش يدخلوا المنطقه دي. وفي الكهف بيلاقوا الراجل اللي كان في المطعم، فبيقول لها موكي ان الراجل ده هو شينكي كوان العدو الروحي لابوه، واللي بقى تابع لجماعه يون، وهو اللي تسبب في كل المشاكل اللي بين المدارس الستة وقبيله مينج. ولما بيواجهه موكي بيأكد ليه ان هو اللي وقع ما بين المدارس وقبيله مينج علشان ينتقم لحبيبته اللي انتحرت بسببهم. وبعدها بيدخل في قتال مع موكي اللي بيستخدم قواه لهزيمته، ولما بيحس شينكي كوان بقوته بيهرب وبيتقفل عليهم القبر. لكن موكي بيقدر يقرأ الكتابة الفارسية على الجدران، وبيعرف انه ممكن يوصل لمقر جده من بوابة سحرية في المقبرة. وفي مقر النسر الابيض بيتكتر عليه زعماء المدارس واتباعهم، وبيقدروا انهم يصيبوه بالسيوف، وبيصيبوا المساعد بتاع الخفاش الاخضر. وقبل ما يحاولوا يقتلوه بيكسر موكي الحيطة وبيخرج منها وبيقف قدام جده، وبيفهموا ان اللي وقع بينهم هو شينكي كوان وانهم لازم يتحدوا تاني. فبيظهر ابن اخو شينكي كوان وبيتقاتل مع موكي، وبيضربوا موكي بحركات كونج فو قوية وسريعة، وبيطيروا هما الاتنين وبيتقاتلوا على مكان مرتفع. ولما بيستخدم موكي قوة الكونج فو بيستسلم خصمه، ولما بيتحاول بلا رحمة تستخدم السيف السحري بتاعها بيستخدم موكي الخطوات السحرية، وهنا بتستخدم بلا رحمة وتلمذتها السيف وبيصيبوا موكي، لكن هو كمان بيصيب بلا رحمة، وبعدها ما بيقدرش موكي يقاتل لانه مصاب. وبيحمي مجموعة من جماعة يونج النسر الابيض،
وبيقول له الخفاش الأخضر إنه بقى سيدهم كلهم لأنه استخدم الخطوات السريعة. وتاني يوم بيكتشف موكي وجماعته إن الرهبان اتعرضوا لسم طار في الجو، وإن الوحيد اللي نجا منهم هو يان. ولما بيحاول إنه يلاقي الترياق والأعشاب الطبية ليه، بيعرف إن في حد اشترى كل الأعشاب الطبية الموجودة، وإنه عايش في فيلة الصفصاف الخضراء. ولما بيوصلوا للمكان بيهاجم الخفاش الأخضر الحراس، وبتعرفهم إن اسمها شاو مين. وبيعرف موكي من جده إنها زعيمة جماعة الجنكس، اللي بتقوله إنها ما كانتش تعرف إنه بالقوة دي، وإنه هيبقى رئيس طائفة المينج. ولما بيسألها موكي ليه اشتريتي كل الأعشاب الطبية، بتقوله لأني عرفت إن يان مصاب فعملت له معجون اليشم الأسود. لكنه بيحس إنها بتخدعهم. ولما بيفتح الخفاش الأخضر سيف بيلاقوه عندها بيطلع منه دخان، وبعدها بيمشوا وبيسيبوها. وفي الغابة بيحسوا بالتعب، فبيطلب موكي من سي شاو إنها تحرسهم لحد ما يجيب لهم الترياق. ولما بيرجع لشاو مين بيطلب منها تديله الترياق لأصحابه، لكنها بترفض إلا لو قالها بيحبها هي ولا الخدامة بتاعتها. وبعدها بترميه بأوتار العود اللي بتعزف عليه واللي بتكون مسمومة، لكن موكي بيقدر يتفاداها وبيقف عليها. بعدها بيتقاتلوا مع بعض، وبعد كده بيغطي عينيه وبيستخدم قوة الطاقة النشطة، فبيحطم القصر بتاعها والرداء اللي فوق هدومها بيطير. وبتقوله إنها تديله الترياق بس لازم ينفذ لها 3 شروط. وفي الغابة بتكون سي شاو بتحرسهم، ولكنهم بيتفاجئوا بلا رحمة وجماعتها قدامهم. ولما بتيجي تهجم عليهم بتتصدى ليها ساي شاو، فبتقول لها بلا رحمة لو استحملت مني 3 ضربات هسيبهم. وبتضربها أول ضربة فبتقع على الأرض وبقها بيجيب دم، وفي تاني ضربة بتطير وبتتخبط في جذع شجرة فبتقوم بصعوبة وبتمشي ناحيتها. وفي تالت ضربة بلا رحمة هي اللي بتطير، لأن موكي هو اللي بيوجه لها الضربة فبتاخد أتباعها وبتمشي. وبيدي موكي الترياق للخفاش الأخضر اللي بيوزعه على باقي جماعتهم. وبعدها بيحاول شينج سو اغتيال المعلم شانج سام فونج، وبيقول له إنك لازم تكون تابع الحكومة علشان مدرستك وجماعتك تزدهر وتكبر. وبعدها بيقتحم رجالة الحكومة مقر المعلم، وبيدخل المعلم وأتباعه في قتال معاهم. وبيكتشف إن رجالة الجنكس أتباع الحكومة، فبيدخل معاهم في قتال عنيف، وبيرش على رجالتهم مادة سامة بتقتلهم فورا. وبينضم ليه موكي في القتال. وهنا بتدخل شاو مين وبتفكر موكي إن ليها عنده 3 طلبات، فبتطلب منه إنه ما يستخدمش الطاقة ولا الخطوات السريعة. وبينفذ موكي وعده، لكن ده بيخليه أضعف. فبيقوله المعلم إن عندك القوة اللي تخليك تتعلم كل حركات الكونج فو بسرعة وبمهارة. وبيديله تعليمات التاي تشي اللي حطها من 100 سنة. وبيقول له حافظ على هدوءك وتنفس من عقلك، وركز على قوة عقلك، والتف باليونة وبعدها باندفاع، وإن اليونة والاندفاع هما اللي بيولدوا القوة. وباتباع تعليمات معلمه بيقدر إنه يهزم أتباع الحكومة. وبيطلب منه شينج سو إنه يسامحه، فبيكتفي بضربه. أما شاو مين فبتهرب وبتقول لموكي هنتقابل مرة تانية. وبكده يكون خلص فيلمنا النهاردة. ما تنساش اللايك لو بتشوفنا على اليوتيوب، وفولو لو بتشوفنا على الفيسبوك. سلام.